السي هشام النعيمي المهاجم السابق لفريق الى الناظور ونهضه التوريت، دابا حاليا يعني كتواجد داخل التركيبة البشرية لفريق وفاق الزنغان لكرة القدم. يعني كيفاش كتشوف دابا راك هنا مع الفرقة، كيفاش كتشوف الاجواء؟ واش راك مرتاح ولا ماشي مرتاح؟ وبالنسبة للمستقبل ديال الفريق وفاق الزغنغان مع العناصر اللي معاك ومع الاطار التقني اللي معاك السي المليحي عبد العزيز. واش غنقول لك، بسم الله الرحمن الرحيم، كلشي اجواء مزيانه. يعني كنعرفوا بانه هشام النعيمي من خيرة المهاجمين اللي كانوا عند يعني سابقا اللي كانوا عند الى الناظور وكذلك نهضة التوريرت. يعني واش ممكن هو نفس الصفة اللي غادي تكون عند هشام النعيمي هذا العام داخل فريق وفاق الزغنغان كرة القدم، نفس العطاء يعني العطاء ديالك يعني سابقا مع الى الناظور ومع نهضة التوريرت هو اللي غادي يكون هذا العام مع فريق وفاق الزغنغان؟ ما غاديش نقول لك شي حاجة مازال ما بديناش، ان شاء الله غتكون شي حاجة مزيانه من الفوق، ضروري يكون العطاء زايد شوية. لانه سابقا يعني بالنسبة يعني لوسط الميدان ولا بالنسبة للتهديف، يعني هشام النعيمي واحد الاسم يعني متميز، وشفناك مع الى الناظور وشفناك يعني واش ممكن تعاون صحابك مع هنايا في وفاق الزغنغان؟ لان هشام سمعنا من المكتب المسير وكذلك من الادارة التقنية بان فريق وفاق الزغنغان هذا العام يعني داير في البرنامج ديالو بانه غادي يطلعوا، كاين الصعود، غادي يلعبوا على الصعود، وثاني كاين الديربيات يعني قاصحين بزاف مع الدرواش ومع هلال الناظور ومع رجاء الحسيمه. واش ممكن انت يعني غادي تكون في المستوى اللي كيطلبوه منك الاطر ديالك؟ ضروري غادي يكون هذاك الشيء، لما كان ضروري خص نخمو في الصعود. وانا جيت لهنايا من اجل باش نعطي واحد اضافه للفريق، ضروري من هذيك الاضافة، لما كانتش الاضافة راه ما كاين والو. كنتمنى منك يعني واحد يعني باش يعني واحد الرسالة منك، واحد الرسالة، واحد ال message للجمهور الرياضي ديال الزغنغان على الاجواء، على الجو ديال فريق وفاق الزغنغان كره القدم، يعني على هذه البداية هذه. تنتمنى الجمهور يبقى يحضر بكثافة للملعب باش حتى اللعابه يتحسن المستوى ديالهم، لان ملي تيكون الجمهور في ال terrain تتكون ضروري يكون تشجيع وهذا، لان الدراري ماشي شي دراري اللي كبار في الكره ولا هادي، الدراري باقيين صغار عاد باديين، يعني باقي قدامهم بزاف باش يعطيو داكشي اللي عندهم، وان شاء الله غيكون على الخير من عندهم. لا بالنسبة للاجواء يعني شفنا بانه الارضية ديال نهضة التوريت يعني الارضية قاصحة بزاف يعني فيها الرملة، وشفنا بان الارضية ديال الملعب البلدي بالناظور العام اللي فات كانت الارضية يعني هشه يعني متربة فيها التراب، والارضيه ديال وفاق الزغنغان الارضية يعني نسبيا معشوشه مزيانه. كيفاش كتشوف يعني حنا كنتكلموا يعني الارضية زائد العطاء ديالك مع الارضية ديال وفاق الزغنغان؟ بالنسبة للارضيات ال terrain ديال الوفاق الزغنغان من التيرانات اللي مزيانه دابا. واش غادي يساعدك انت باش تكون مزيان يعني في الهجوم ولا في وسط الميدان؟ المهم باش تكون مزيان ما يكونش مشكل عندي انا في ال terrain. المشكل اللي كاين هو التراب، اما ال terrain نعوش مزيان، ال terrain مزيان. معنى هذا انه هذا العام ان شاء الله غيكون مزيان مع وفاق الزغنغان ان شاء الله، وكنتمنوا ان شاء الله. ان شاء الله. شكرا. الله.